غادي نخدمو exercice 7 série 1 ديال thermochimie. Alors في exercice 7 شنو عندي la combustion à 25 degrés Celsius dans une bombe calorimétrie de volume constant d'un échantillon de 0,67 g de benzène liquide dans un excès d'oxygène dégagé une quantité d'énergie égale à 48,04 كيلو جول. الوغ شنو قالك ديكاجي يعني غادي تكون شي حاجه اللي فوقني ماشي روسو، دونك غتكون شي حاجه اللي نيجاتيف. ليكواسيون دو لا رياكسيون هي 6 هذا البنزين جوج فوا هذا البنزين ليكيد فوق زائد 15 او دو غاز زائد هذه، دونك الرياكسيون كما كنشوفوا راه توتال. نمشيو للكيسيون 1. الوغ بالنسبه للكيسيون 1 قالك sachant que la réaction est totale calcule son avancement lorsque la combustion est terminée. شنو هي la combustion؟ هي الاحتراق. lorsque la combustion est terminée déduire le bilan molaire. alors شنو هو الجواب ديال هاد الكيسيون الاولى؟ اول حاجه غادي نديروها غادي نحطو طابلو دافونسمون ديالنا، غنحطو جوج فوا البنزين زائد 15 او 2 كتعطيني 12 سي او 2 زائد 6 اش 2. الوغ هنا بوتي تيم سور كون تيم، بوتي تيم سور كون تيم. هنا الاكسي عندنا او 2 قالك راه اون اكسي، هنا في الاول 0 0 من بعد ام سور كون تيم m sur grand M moins 2 في l'avancement final en excès 12 فوالا تعطيني هنايا. المهم الطابلو دافونسمون ديالنا عادي غادي نحطوه بشويه نحطوه عادي. منين غادي نجيو نحسب l'avancement final حنا شنو كنعرفوا او2 اون اكسي، دونك بما ان او2 اون اكسي دونك نيشان غادي نلقاو ان البنزين هو لو رياكتيف ليميتون. شنو غادي نديرو ام سور كونتي موان 2 زيبسيلون فينال كتساوي ليا 0، يعني ابسيلون فينال كتساوي ليا ام سور غران ام فوا 2 ابليكاسيون نيميريك ابسيلون فينال 0.67 على 2.78 ونخرجوا لافونسمون فينال ديالي غادي يخرج لي هو 4.3 فوا 10 à la puissance moins 3 fois 10 à la puissance moins 3 mol fois 10 à la puissance moins 3 mol fois 10 à la puissance moins 3 mol. دابا نمشيو قالك البيلون مولير يعني الكومبوزيسيون فينال. في البيلون مولير شنو غادي نديرو؟ حنا عرفنا ان البنزين هو الرياكتيف ليميتون، دونك شنو غادي يكون كيساوي ليا 0 مول في التالي ديال الرياكسيون. ان سي او 2 غادي نحسبوها مناياش عندنا حنا شنو عندنا في الطابلو دافونسمون ديالي ها هو عندنا السي او 2 12 ابسيلون فينال، دونك اش غادي ندير 12 ونضربها في لافونسمون فينال. شنو غتعطيني 0.0516 مول. نمشي ل NH NH2O NH2O عندي هي 6 في لافونسمون فينال هي 0 نحسبوها عادي 0.0258 مول صافي. دونك هذا السؤال الاول. نمشيو للسؤال الثاني اللي موراه. في السؤال اللي موراه قال لك كونكلور. الوغ بالنسبه للكونكلوزيون شنو ماشي كونكلور. في السؤال اللي موراه قال لك كالكولي لافونسمون هاد الرياكسيون هادي. دابا العكس، دابا شنو درنا هنا كانت عندي جوج في الاول في الرياكسيون الاول في لوكال الاول هنا قسمنا على جوج هنايا قسمنا على جوج غادي نشوفوا شنو غيكون عندنا. قال لك كالكول لافونسمون د لا رياكسيون نفس الشيء غادي نديرو الطابلو دافونسمون ديالنا البنزين او 2 كلشي ام سور كونتيم هنايا اكسي 0 ام سور كونتيم موان ابسيلون فينال اكسي 6 ابسيلون فينال 3 ابسيلون فينال. الوغ لا كومبيسيون كومبليت c'est-à-dire شنو كومبيسيون كومبليت c'est-à-dire اشنو c'est-à-dire البنزين ديالي غادي يتسالى ليا يعني توتال m sur compte moins epsilon final moins l'avancement final تساوي ليا 0. l'avancement final تساوي ليا m sur compte total. شنو غادي يولي لي l'avancement final 8.6 fois 10 à la puissance moins 3 مول. alors شنو كنلاحظوا بحيث قال لك كونكلور شنو كنلاحظوا ان l'avancement final الاول
صغير على هاد لافونسمون. شنو كنا لقينا في لافونسمون الاول؟ لافونسمون الاول لقينا 4.3 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. هاد لافونسمون هذا لقينا 8.6 فوا 10 على بويسونس موان 3 مول. دونك كبر ليا لافونسمون. دونك شنو كنلاحظوا ان لافونسمون فينال ديبون ديالاش ديال لي كوفيسيون ستيكيومتريك. حيت حنايا منين قسمنا على جوج الكوفيسيون ستيكيومتريك اوف كورس تبدل، ما بقاش هو واحد. هو تبدل لي كوفيسيون ستيكيومتريك تبدلوا ليا هنايا. في هاد لي كوفيسيون هذا كان هنايا في البنزين كان جوج، هنا كاينه 15. يعني هنا ولا واحد، وهنا ولا 15 على جوج. هنا كان 12 ولا 6، هنا كان 6 ولا 3. دونك شنو كنلاحظوا ان هاد لافونسمون هذا تغير ليا لافونسمون، كبر ليا. دونك لافونسمون ديبون دو كوفيسيون ستوكيومتريك، دونك ديبون دو ليكواسيون بيلون. صافي دابا نمشيو للسؤال اللي مورا. السؤال اللي موراه déterminer la variation de l'énergie interne molaire delta R U0 de la réaction 2. donc d'abord غادي نديتيرمينيو delta R U0. انا شنو عندي دلتا يو؟ عندي دلتا يو كتساوي ليا كيو. علاش كتساوي ليا كيو؟ حنا شنو كتقول لينا الرياكسيون؟ كتقول ليا العلاقه كتقول لي ان دي دو اي كتساوي ليا لا فارياسيون بارسيال ديال كيو اللي هي الكونتيتي دينيرجي موان بي فوا دي دو في. بويسكو عندنا قالك في راه قالك كونستون، راه قالوها لنا في الاول ديال في الاول ديال الكيسيون في عندنا كونستون. دونك اوتوماتيكمون دي دو في غتساوي ليا زيرو. دونك دي دو اي غتساوي ليا الفارياسيون كومبليت كيو بارسيال ديال كيو. دونك داكشي علاش حطينا هنا دلتا يو كتساوي ليا كيو. اون سي كو دلتا يو كتساوي ليا ايبسيلون فوا دي دو ار يو زيرو. ياك دي دو ار يو زيرو كتساوي ليا دلتا ار يو زيرو كتساوي ليا دلتا اي على ايبسيلون. خرجناها من هاد الغولاسيون هادي. دلتا ار يو زيرو شنو تتساوي ليا ناقص 28.04 على 8.6 فوا 10 على بويسونس موان 3 اللي هي لافونسمون ديالي، حيت هو قالك الرياكسيون الثاني ماشي الاولى. دونك الرياكسيون الثاني لافونسمون ديالها فينال هو 8.6 فوا 10 على بويسونس موان 3. مزيان. دونك شنو لقيناها هي بويسكو هنا علاش درنا موان؟ حيت قالك ديكاجي يعني شي حاجه اللي غتكون نيجاتيف ماشي شي حاجه اللي روسي لا تكون بوزيتيف. ديكاجي ناقص 120.04 كيو. هادي راها هي كيو دلتا يو لقيناها كتساوي ليا كيو. داكشي علاش درنا هنايا ناقص 120.04. شنو عطاتني 3260.42 كيلو جول باغ مول. باغ مول. 3 شنو الكيسيون 3. نمشيو الكيسيون 3 نشوفو شنو فيه. نمشيو الكيسيون 3. شنو عندنا في كيسيون 3؟ عندنا قالك اون ديدوير لا فارياسيون دونتالبي مولير دلتا ار اش 0. نشوفوا لا فارياسيون دونتالبي مولير دلتا ار اش 0. شنو هي لا فارياسيون ديال الاخر؟ اول حاجه عندي اش كتساوي ليا او زائد بي في. ياك من الغولاسيون ديال لي غاز بارفي عندنا بي في كتساوي ليا ان ار تي. ياك بالنسبه ان ار تي عندنا دي دو اش بويسكو ان عندي واحد الغولاسيون شنو تتساوي ليا ان كتساوي ليا غاما اي فوا شنو سميتو فوا نومبر د مول. هنايا عندي كاس المهم كاس بارفي شنو كتساوي البي في كتساوي لي ان ار تي دي دو اش كتساوي ليا دي دو اي زائد تي ديال غاما اي فوا ار تي. غاما اي راه هي الكوفيسيون ستوكيومتريك. دلتا سي اش زيرو تتساوي ليا دلتا ار يو زيرو زائد ار تي دلتا غاما اي. يمكن لك تحط الغولاسيون هادي نيشان وتعقل عليها وتخدم بها. ار تي دلتا غاما اي هادي دلتا دو كومبوزيسيون اش زيرو. كومبيسيون دلتا حيت هنا الرياكسيون اللي عندي هو الكومبيسيون دلتا دو كومبيسيون د اش زيرو كتساوي لي دلتا ار يو زيرو زائد ار تي دلتا غاما اي. دلتا غاما اي شنو تتساوي ليا دلتا غاما اي؟ تاجا حنا عندنا في لي كوفيسيون ستيكيومتريك شنو عندي الفورماسيون ديال سي او 2 ياك. كان عندي او 2 وعطاني سي او 2 كانت عندي 15 على جوج عطاتني 6 سي او 2.
دونك كما شنو تتساوي دلتا كاما كتساوي لي 6 ناقص 15 على جوج. 6 ناقص 15 على جوج فين وصلنا؟ 6 ناقص 15 على جوج كتعطيني ناقص 1.5 مول. نمشي لدلتا د كومبيسيون اش ونعوض هنايا دي دو دي ار يو زيرو لقيناه حطيناها هنايا 8.31 فوا 10 على بيسونس موان 3 10 على بيسونس موان 3 ديالاش هاد 10 على بيسونس موان 3 ناقص 1.5 مول هنايا حيت 8 مهم هنايا ار 8.31 فوا 10 على بيسونس موان 3 فوا 298 فوا ناقص 1.5 1.5. علاش هنا ضربنا في ناقص 3 حيت 8.31 راها بالجول غنحولوها لكيلو جول نضربوها في 10 على بوسس موان 3 في 298 فاياش في ناقص 1.5 دلتا د كومبيسيون اش تساوي ليا ناقص 3264.17 كيلو جول باغ مول. قالك دابا déterminer l'enthalpie standard de formation de benzène de formation du benzène liquide à 25 degrés Celsius. بالمناسبة ستوندار هي فين كنكون دايرين هاد الزيرو هادي دلتا لونطالبي ستوندار عاوتاني هنا دلتا بي دو فورماسيون ستوندار ماشي د رياكسيون حيت هنا الرياكسيون عندنا كومبيسيون هنا دلتا لونطالبي ستوندار دو فورماسيون دو بنزين. نمشيو نشوفو دلتا لونطالبي de formation standard de formation standard de formation du benzène. شوفوا شنو هي delta de formation du benzène. On applique la loi de Hess. شنو كيقول لك loi de Hess؟ loi de Hess كيقول لك delta R H 0 كتساوي ليا اشنو كتساوي لي دلتا ار اش 0 كتساوي ليا لا سوماسيون د غاما اي فوا اشنو لا سوماسيون د غاما اي فوا دلتا د فورماسيون د اش اي. هذا هو لوا دو هيس. الوغ نمشيو للدلتا ديال الرياكسيون اللي هي الكومبيسيون اش 0 شنو تتساوي ليا شنو كتساوي ليا الرياكسيون ديالي شنو عندي الرياكسيون ديالي هو هادو هما لي برودوي وهادو هما لي رياكتيف. دونك لونطالبي ديال فورماسيون ديال هادو لونطالبي فورماسيون ديال هادو هو الوضع شنو كيقول لك ديال لي برودوي هادو ناقص دلتا فورماسيون ديال لي رياكتيف اللي هما هادو. دونك نمشيو نشوفو 6 دلتا فورماسيون سي او 2 هذا برودوي زائد 3 دلتا فورماسيون اش 2 غاز هذا برودوي ناقص دلتا فورماسيون ديال البنزين غاز ناقص 15 على جوج دلتا فورماسيون د او 2 غاز. بالنسبه ل او 2 علاش درنا زيرو حيت او 2 راه كور بيور دونك دلتا فورماسيون ديالو غتكون هي زيرو بقاو ليا هادو اللي عندي هنايا. دونك نمشيو ل 6 دلتا فورماسيون سي او 2 زائد 3 دلتا فورماسيون اش 2 غاز ناقص اشنو هنا دلتا فورماسيون خرجنا دلتا فورماسيون ديال البنزين خرجناها من هاد الغولاسيون هادي شنو عطاتني هادشي اللي عطاتني خرجنا دلتا فورماسيون ديال البنزين كتعطيني دلتا فورماسيون سي او 2 6 دلتا فورماسيون زائد 3 دلتا فورماسيون اش 2 ناقص دلتا ديال الرياكسيون اللي هي كومبيسيون اش 0. بالنسبه لدلتا فورماسيون سي او 2 هادو كيعطيوهم لنا وحتى هادي كيعطيوها لنا اش 2